سلام كم يتخونوا زخبركم تعذبتنا نلوم على تحيزنا لكم زمتنا زيناتنا باخونا بلوم صرنا يمكتال كون لكم يمنام بريزيدنت فيفا جاني إنفانتينو جام وانج على من مشات زوصو تندحر مفشالوم سلسته مكتل بريزيدنت تاع محبر نزي كم قبر ملسين مهاب حدثنا او دراتنا مقام على مزرب مجمارهم كان زينا ز تيليغراف حبيرام مرحتي اوروبا ومحبر كعسو غري ويفا محبر كعسو غري اسيا اي اف سي كومون محبر كعسو غري سمين ماكل امريكان كاريبيان زوكل كونكاكاف يويفا غنا زفرار حل زول ادما وانج على متدا تفصيمو تاصاوتا قداسينا يودر عدل كرخبو كم زدل يغلصالهم بزعبا بحرنا يزوم امارات ودراز زغبر زلو ميت امباطاوي درجه كوان تحلو زغون يخون امارات يعصو كخون يبلون زبل صنع مرغص غنالهم اتوم سلسته مكتلاتن حلفتن إنفانتينو بمتلالون كخصون كلو بسنكي زتل على سفيح تقاومو بعلى 30 حد حمله استسرزه نتيجه فشل مدب مشط وانج علم زمرمر نصا زغون اكل كقوم من صويعم اللهم كاب بريزيدنت تاتن تقلالي صحافتن يويفا اف كونكاكافن زوصه ترير كفو دبدابي امونغوم زنبره متمان ملو بملو كم زفرسه يبرهم زدبدابين ود 56 عامت إنفانتينو ورح مغابيت داغماين ممراص بمحتات نتي زلو وشطاوي قلولاو كام محيال بخبرو سلطانو خركبن كوردن بلوص اغاطامي زهب سغومتي تغير يزو سد زلوم زنتي دبدابي زفرما سلسته فدريشنات كعسو غريم ن 143 هاغرا زو كلاب مخونن إنفانتينو ابناي مغابيت بريزيدنتاوي مرጫን تقريبو خل دغف كهلو ودي زبل حتوم زياده طرطاره كم زحدر غيرلوم تدبدابي بمحبر كعسو غرا امريكا يو اس سوكر دغف زرخه بخون كلهم بتمحبر مغلصي محبر كعسو غرا امريكا محبر كعسو غري كندا حبرت كعسو غري كاريبيانن حبرت كعسو غري ماكل امريكان مستومام من العالم زركبو مسارحتنا بحبار دو بمبال امرار حغلصنتن تحتاتنتن فيفا زحيل ترغم زلو لوطي كمصن صوعيلوم نفس وكف كابتن كل 210 حدن ابال محبرات فيفا عبيت محبرن بزي قدس ابزمص مرچ حنت دمص تراي كهلونيوم زمال دمات اوروبيان هاغرات اميرا زلون حيال عقمي كعسو غريم اب دمص مهاب تمساسال صلواسل ازي بلوم إنفانتينو نملاي كحبران كيدان كمسرتان اللون مالتيوم يويفا 55 دمصي كهلو خلوم تم كالوت 5 فدريشنات دما 156 دمصي زشفونيوم ابزوان تخونتات غنا تلاوات يزلوم ابنت مكسيكو اكال كونكاكاف كنسام إنفانتينو دغفا يبالام محبر كعسو غرا امريكان تناي لوطي صاوي دحر مدغافوم فدريشن كعسو غري مكسيكو ابزوا كونكاكاف إنفانتينو بمدغاف بينا دويلا تركب اتي بمدب إنفانتينو مالت ودرات فيفا بحتا وفرين مكياد زجمره صقمن قلولاون غازيطا تيليغراف دحر زرغحو يويفا إنفانتينو طقلال صحافه محبر اب زنبر اللوان حبت يافكاريتون زنبرت غوالنستيتي غنزب كم زغفله زقال عمر دحر محتامو ابز حلف قدام سنبز زياده ناقدده متيوم بريزيدنت ويفا ألكسندر سفرين بريزيدنت اف سي سالمان بن ابراهيم الخليفان بريزيدنت كونكاكاف فيكتور مونتاغليانن زفرمو دبدابي اب كعسو غري مريحنت مالت بحتاوي نبرت مالت ايكونن يبل زي سلطان محاز وي سلطان نختحز محتات ايكونن نتزامن تكاسد رابيت كعسو غري تغلغللو غبيوم بمثلال امنت مزفرس حدول قسب كابتي سلطان زهاب حبراو اكالن العليم رؤسو كب مزبل تغبون حلافنتن تطنطينو مالت يبل تدبدابي مدب إنفانتينو كاب سرزن دحر فيفا نزهابتهم مغلصيتاتن إنفانتينو زحلف سمونا موروكو دغف نمركاب نزغبرو فتنتاتن زملسيوم تاودرات فيفا اجام نمشات زقربوتن بزغونه ملكو دغيمو كم زي ملاسو حسنت كساب زي ترخبه يويفا ودرات فيفا كم زدما طنقيقلهم تقداماي قداينا يز ادما كخون زغلا ورح مسكرما بولان زكادن انجليز تساتفلون وانج عالم دقنستيو تحت 10 عامتيوم تدبدابي كم زبرهم زن سلسته هغراوين كونفدريشنات كافرقن لعل زغونو ابالات فيفا زتقاللو ابالاتن زوكلين فيفا جيغاتات كم زفصم زعمنم نخلت 110 حدن ابال محبرات زسددو دبدابي بمنقافكام زي كابو زعمقه مسرتاوي غداي اللوم نسو دما قلعنا ناي صوتان قلعنا نايتوم نخمرحو زتمرصون يبل تدبدابي بمقصال فيفا تامامه فصوم جيغا منبارو يتامنن وانج علم فيفا اجام نمشات زتغبره فتنام عميقنا يمرارحا فشلت مخانو زامن اكال يلن زيناي مسرح جيغا طراي زيكونه مستن فيفا نخغلغلن زقومت كالات زنبرو مسرتاوي متمان متحاسيبل تي كفو دبدابيم نتيجه حساب بخمي كم زمصن مصنع توطين زولو صبصبات بزملكت تدبدابي قصيلوم ابكد مخمز زامسل عميقنا يمرارحا فشلت غبو ممحدار نخلو كم زي زامسل غمغام بفيفا بعلوم بسرحتنياتاتو وياوش تخوصو غري بزلو مداركت اكالات زيكونه ملو بملو ناص بزخونه ساسا اكل ككايد كم زغبوم فيفا كغنزب ايكالن يبل تدبدابي مدمدمتوم تحتاتنت كهلو ابز غبو سقطام غلصنت كهلو ابز غبو دما مرح قالو يبل زياتم كعسو غري مرحنت كهلو زغبوم بحريات ايكونن بزي مخنياتنا دما نزمرغصي وسيدنايوم بقليلو وي بيننا يكونن يغداس بحبارن نغلغلو صوتا كابزلنا غبو حلافنتينام حيلي كعسو غري وتر حدنتيوم زحدنت زي حجي كبر وهابوم كعسو غري نت تغلغل دانبرك تأزز نزي تدلي مرحنت نصوعم
بقدام فيفا إنفانتينو كابتن عالموي أمحدر أكلن بريزيدنتنتون مدخامن ودبن كتصالن صعريز بلوز كلاخل مجلسي أوصي نيروم እቶም ደገፍ አባል ማህበራት ፊፋ ዘይብሎም ነቲ በስሩዕ ዲሞክራሲያዊ መስርሕ ፊፋ ክረኽብዎ ዘይክእሉ ነገር ብኽሲ ብተንኮል ወይ ብናይ ሓሶት ሓበሬታ ክረኽብዎ ክደልዩ የብሎምን ኢሉ ነይሮም መስራት የአማዞን ዝኾነ ቢሊዮነር ጄፍ ቤዞስ ኣብ ክለብ ሊቨርፑል ውሕድ ጃም ንምዕዳግ ኣመዛዘሚ መድረኽ በፂሕሎም ቤዞስ ምስ ሓደ ካብ መስረቲ ፌስቡክ ዝኾነ ኤድዋርድ ሳቨሪንን ብሪጣንያዊ ሂንዳዊ ነጋዳይ አሚት ባቲያን በመዃን 30 ሚታዊት ጃም ናይት ዓባይ ጋንታ ፕሪሚየር ሊግ ንምግዛም ይሰርሕ ከም ዘሎ ማዕከን ዜና ዴይሊ ሜል ሓቢራም እዚ በአሚት ባቲያ ዝምራሕ ዘሎ ዋጋ 1.35 ቢልዮን ፓውንድ ዝግመት ናይ ዕዳጋ መስርሕ ካብቶም ኣሜሪካውያን ዋናታት ሊቨርፑል ዝኾኑ ጉጅለ ስፖርት ፌንዌይ ወይ ድማ ኤፍኤስጂ ዝግዛእ ኮይኑ ኣብዛት መጽሰሙን ብወግዒ ክጸድቕ ትጽቢት ይግበር زماليا زيبول هابتي زونن حدش كيدان بليونيرات نابان فيلي متص كوان تهلوا دغفتي ليفربول ግን بزغلطفم ماليا زيبلو ናይ ዕዳጋ ባጀት ክጽበይ ብሎምን ምክንያቱ ትዝኽፈል ገንዘብ ናብ ካዝና ዋናታት ተጋንታ ማሕበር ኤፍኤስጂ ዳምበር ብቀጥታ ናብ ተጋንታ ዘአቱ በዘይ ምዃኑ ኮሙን በመሰረት ሓድሽ ሕግታት ፕሪሚየር ሊግ ፋይናንሻል ፌር ፕሌይ ክለባት ካፕቲ በስፖርት ዘእትዎ እቶት ንላዕሊ ክትቀማ ስለዘይክእላ ቁልጡፍ ወፍሪ ክህሉ ይኮነን ይኹን እምበር ስም በዓል ቤዞስን ሳቨሪንን ምስ ሊቨርፑል ምትእሳሩ ኣብ ዓበይቲ ንግዳዊ ስምምዓት ሓያል ጽልዋ ክህልው እዩ ንኣብነት ተጋንታ መጻኢ ገንዘብ ክትልቃሕ እንተደልያ በዘይ ወለድ ክትረኽቦም ዓቢ ዕድል ይፈጥረላ እዚ ድማ ንፋይናንሳዊ ዋሕዝታ ጋንታ ኣዝዩ ጠቃሚ እዩ ገለ ደገፍቲ ስጉምቲ ወዲ 76 ዓመት ዝኾነ ጆን ደብሊው ሄንሪ ዝመርሖ ጉጅለ ዋናታት ኤፍኤስጂ ንጋንታ ሊቨርፑል ቀስ ብቐስ ክሸጥዋ ይዳለው ኣለዉ ዝብል ስጋት እኳ እንተሕደረ ምንጭታት ኤፍኤስጂ ግን ነዚ ብምንጻግ እዚ ነታ ጋንታ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ዓወት ንምብጻሕን ፋይናንሳዊ ዓቕማ ንምድልዳልን ዝተወሰደ ስትራቴጂካዊ ስጉምቲ ምዃኑ ይገልጹ 30 ሚታዊት ጃም ክለብ ሊቨርፑል እኳ እንተተሸጠ ዕለታዊ ምምሕዳርን ውሳኔታትን ግን ገና ኣብ ትሕቲ ኤፍኤስጂ ክቕጽል ምዃኑ ተፈሊጡሎም ኣብዚ ውዕል ዝሳተፉ ዘለው ቁልፊ ሰባት ምስንሪ ቀዳማይ ጄፍ ቤዞስ ሳልሳይ ዝሃብተመ ሰባብ ዓለም ኣብ ታሪኹን ፈለማ እዋን ኣብ ስፖርት ወፍሪ ዝገብር ዘሎ ኮይኑ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ጋንታታት ኣሜሪካን ፉትቦል ወይ ድማ ኤንኤፍኤል ወፍሪ ክገብር ተገዳስነት ታሪክ እኳ እንተነበረ ንመጀመርታ እዋን ግን ሎሚ ወሲኑ ካልኣይ ኤድዋርድ ሳቨሪን ቢሊዮነርን ኣብ ዩኒቨርሲቲ ሃርቫርድን ኮሎ ምስ ማርክ ዙገንበርግ ብምዃን ብሓባር ፌስቡክ ዝመሰረተ እዩ ሳልሳይ አሚት ባቲያ ነዚ ሓድሽ ናይ ዕድጊ መስርሕ ዝመርሕ ዘሎ እንግሊዛዊ ህንዳዊ ነጋዳይ እዩ ናስታት 2 ዓመታት ዋና ክለብ ኪዩፒአር ዝነበረ ኮይኑ ሰብኣይ ጓሉን መበል 65 ዝሃብተመ ሰባብ ዓለም ዝኾነ ቢሊዮነር ላኪሽሚ ሚታሊ እዩ ናይ ቀደም ሓኪም ክለብ ቸልሲ ዶክተር ኤቫ ካርኔሮም ሆዜ ሞሪኖ ኣብ ሓዳስ ሰነዳዊት ፊልሙ ብዛዕባ እቲ ወሰን ሜዳ ዘጋጠመ ታሪኻዊ ዕግርግር ብምልዓሉ እታ ኣሰልጣኒ በተዘዋዋሪ ዝውግእ ላግጻዊ መልሲ ሂባ ሞሪኖ ኣብቲ ሰሉስ ዕላው ዝኸውን ሞሪኖ ዝብል ሓድሽ ናይ ኔትፍሊክስ ሰነዳዊ ፊልም ድሕሪ 11 ዓመታት ብዛዕባ እቲ ፍጻሜ ክዛረብ ከሎም ይቕሬታ ምሕታት ተቆጢብሎም ኣብ ክንዱ ንጓል ኣንስተይቲ ሓኪም ኮነን ወዲ ተባዕታይ ሓኪም ብማዕረ ዝርየም ብምባል ትሽዑ ዘውፅኦ ናይ ቁጥዕ ቃላት ውጽኢት ልዑል ወጥርን ኣካል ናይቲ ጽዑቕ ባህሊ ኩዕሶ እግርን ምዃኑ ገሊጹ ነብሱ ክከላኸል ተሰሚዑ እዚ ተዘካሪ ፍጻሜ ኣብ 2015 ቸልሲ ምስ ስዋንሲ ሲቲ ኣብ ዝገበረቶ ጾታ ዘጋጠመ እዩ ዶክተር ካርኔሮን ፊዚዮቴራፒስት ጆን ፈርነን ንዝወደቀ ኤደን ሃዛርድ ንምሕካም ናብ ሜዳ ብምእታው ሞሪኖ ብቁጥዕ ሓሳቡ ክገልጽ ተራዩ ኣብቲ ግዜ ቲቦ ኮርቱዋ ብቀይሕ ካርድ ስለዝተባረረ ሃዛርድ ንሕክምና ንግዚኡ ብምውጽኡ ቸልሲ ብትሽዓተ ተጻወት ጥራይ ክትጻወት ብምግዳዳዩ ሞሪኖ ክቁጣዕ ተራዩ ድሕሪ ዝፍጻሜ ሞሪኖን ዶክተር ካርኔሮም ኣብ ሜዳ ክንገልጾ ዘይንኽእል ጸርፍን ህወኽቲ ብምባል ዘሊፍዋ ነይሩ ካብ ሓላፍነታ ምስተባረረት ድማ ዶክተር ካርኔሮ ብኽሲ ጾታዊ ኣድልዎን ዘይፍትሓዊ ስንብታን ቸልሲን ሞሪኖን ኣብ ቤት ፍርዲ ኣቕሪባቶም ነይራ ኣብ መወዳእታ ቸልሲ ብገንዘባዊ ስምምዕን ብዘይቅድመ ኩነት ብዝቐረበ ወግዓዊ ቅሬታን ነቲ ጉዳይ ዓጽያቶ ነይራ ኮይኑ ግን ሞሪኖ ክሳብ ሎሚ ቅሬታ ይሓተታን ዘሎም ሎሚ ቃላት ሞሪኖ ማዕከናት ዜና መዘራረቢ ኣብ ዝኾነሉ እዋን ዶክተር ካርኔሮም ኣብ ናይ ብሕታ ማሕበራዊ ገጽ ኤክስ ሓድሽ ናይ ሞያ ምዕራፍ ትጅምር ምህላዋ ክትሕብር ከላ ነቲ ሞሪኖ ዝፍለጠሉ ስፔሻል ዋን ዝብል ኣፀዋውዓ ብምጥቃም ሓደ ሓበሬታ ኣለኒ ብሓቂ ስፔሻል ዋን ፍሉይ ዝኾነ መደብ ብምባል ምስ ዓይኑ ዝጸቅጥ ምስሊ ወይ ድማ ኢሞጂ ብምስናይ ነቲ ናይ ቀደም ሓላፊያ ብላግጺ ወጊኣቶላ ኣብ ላዕለዋይ ዲቪዥን ብራዚል ሓደ ተጻዋታይ ሸቶ ድሕሪ ምምዝጋቦም ሓጎሱን ምግላጽ ኣብ ዝፈተነሉ እዋን ናብ ሓደ ክፉት ጉድጓድ ብምውዳቑ ተዓዘብትን ተጠቀምቲ ሶሻል ሚድያን ኣሰንቢዶም ትንዑዝ ገደደ ቃንዛ ግን ታሸቶ ኣብ መወዳእታ ብቫር ምስራዛይ ነይሩ እዚ ዘገርም ፍጻሜ ዘጋጠመ ብቀዳም ክለብ ኮርቲባ ንክለብ ቻፓኮየንስ ኣብ ዘእንገደትሉ ግጥም እዩ
ተኸላኸላይ ክለብ ኮርቲባ ዝኾነ ወዲ 29 ዓመት ጄሲ ኣብ ቅድሚ ዕረፍቲ ሸቶ ብምዝጋብ ንጋንቱ ናይ ክልተ ባዶ መሪሕነት ዘተሓዘ መሲልዎም ሓጎሱን ምግላጽ ነታ ኣብ ዶብ ሜዳ ዝነበረ መዋዓውዒ ሰሌዳታት ክዘልል ከሎም ኮይኑ ግን ብድሕሪ ሰሌዳ ተጻወቲ ናብ መቐየሪ ክፍሊ ዝኣትውሉ ታነል ክፉት ከም ዝነበረ ፈጺሙ ኣየስተባሃለን ብቐጥታ ድማ ናብቲ ክፉት ጉድጓድ ክወሓት ተራዩ ብጭንቀት ዝተዋሕጡ መጻወቱ ድማ ኩነታት መጻወቶም ንምርኣይ ብልዕልቲ ሰሌዳታት ኮይኖም ኣመቱ ክገብሩ ተራዮም ድሕሪ ሓደጋ ጄሲ ብሓካይም ታጋንታ ሕክምናዊ ረድኤት ረኺቡ ናብ ሜዳ ተመሊሶም እቲ ንጄሲ ዝያዳ ቃንዛ ዝኾነ ግን እታ ህይወቱ ኣብ ሓደጋ እትዩ ዘመዝገባ ሸቶም ብመርመራ ቫር ካብ ጾታ ወጻእ ተባሂላ ምስራዛዩ التخلخ عليه وحد دقائق صوته كقصل كوان تفتنا بسنكي سنبادن كانزان نايت مودق تجن أبقى إبرز قدم كل دقيق مسحلفة كام ميداك غير تجديدهم تخابزي زين بورفت سامي زيادة زجرم جن أبستاريم كوتو بيريرام حادث تصوتين أبزتان الكودق زين فيلم أوان زي من باريوم أبكر تشان 14 كعي كورتي بازن برجويل قبل علي ساو باولو شوتو دحرم مزقابوم تمس أصال حدقا قاتيمونيروم كابز مليسو زيادة زدن نقدمام تابتو وان جويل زحق جزاوال ستا زغلب حجون جيسي قدام يرديت كهبابو نيروم ولا كواشتو جيسي انت تسرزت كلاب كورتي باب تصوت خلت بحدق تعود كيلام بزي كان يتخلخلي جيسي حدقا بصوتام اكفف الغلب شابي كوينس ماكس الفز مسود غانتو بزقاتو حدقنيا مقጫው ናብ ክፍሊ ጽኑዕ ክንክን አይሲዩ ኻቱ ተገዲድዩም ነዝ ተሰብረ መሰናግለዝ ብራዚላዊን ምጽጋንን ኣብ አፍልቡ ሻምብቆን ምእታውን ፍጹዝ መጥባሕቲ ተገይርሉሎም ናብ ሓጸርቲ ዜናታት ምስጋር ምስነብል አትሌቲኮ ማድሪድ ነተኸላኸለ እንግሊዛዊት ክለብ ቶተንሃም ክሪስቲያን ሮሜሮን ምፍራም አመዛዘሚ መድረኽ በጺሓ ከም ዘላ ማዕከን ዜና ሚረር ትሕብር አትሌቲኮ ሓድሽ ማማ ከተቕርብ ትዳሎ ምህላዋን ትዝርባ መወዳእታ ምዕራፍ መብጽሑን ድማ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ሓቢሮም ቶተንሃም ነዛ አርጀንቲናዊ ንመቀናቕንታ አርሰናል ክሸጦም ፈጺማ ከም ዘይተሓስቦ ክሕበር ከሎም ባርሴሎናውን ዝኾነ ጠለብ ከም ዘየቕረበት ተገሊጹ ليفربول نتخلخلي كلب بارسلونا رونالدو أراهو نحد عمت بلقح كم زفرمتو بوقع أفليتالام مالي قصري 33 زتوها باراهم فقد سرحهم زازمام نام مسارع زغلب كتصنبر تأسفالهم بزعبازي زتفتسم مسجار حقوس مخانو زتزارب أراهم أبزا تاريخاويت كلب بمتصنباري عزيت حقو يسلخوم أبزوان موياي زتكم كون عنا قداسن سقمتي بمبال دلون نوتو قليتهم ماركوس راشفورد كاب يونايتد نموصاز جبرو فتنه دحر مفشالو ابزوان قلحتون اب تخلب مليسو مويون محداسن بقعتون مملاسن تبغيسو كم زلو مع كان زينا زسان تحبرم ابز حلف قدام سنبد ما راشفورد بخلب وحدش كوتر توهيبو خم زلو كفله تخيلولهم أرسنال فينيسيوس جونيور مفرام زجبرتو صعري دحر مفشالوم كلحتانا بكوخو باريس سين جيرمان زغونم فرنساوت كاي برادلي باركولا غنيعام مس وكلتو ركب جميرالام يخون برنز فرنساوي مفرام كم تيخ قلصو زغنيم ليفربول ونت قرادم مهلاوا يقلص عبراقا بنصخ ركب زغل جيمي فاردي ناودر شامبيونشيب وريدا زلا كلب ويست هام يونايتد كتزراربو من جمارا تغليصوم ويست هام وعل تروي باروت انتزي سليطوام زود 39 عامታት كاي كما ماراتي حيزاتو تركب فاردي ابز حلف عامت ناب كريمونيز نمغاد تهويخو وساني كم زوسد سلازامنم لومين مصايو زملكت وساني بهدات يحسبلو كم زلو يغلص زي خبركم تعذبتنا لو مزبلنا يوم زيناتات نزي مسلو اب قصالي بتمساسال مدبات كساب نرخب سلام انتعنان نخلنام